هقولك على كام نصيحة كده تعملهم لو انت داخل ثانوية عامة. حرفيا كنت اتمنى حد يقولهم لي. جملة كنت حاططها قدامي طول ثانوية عامة: مفيش حد بيحاول وبيجيب صفر، مفيش تعب ولا مجهود بيروح، تتعب هتلاقي. حرفيا كلام هيبان كليشيه شوية، بس والله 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 ما في حد بيتعب وتعبه بيروح في الارض. دايما ربنا بيعوض، وفي اخر السنة ربنا مش كرمك زي ما انت عايز او حققلك الحاجة اللي انت عايزها، فهيكرمك في حاجات تانية هو شايفها الاحسن ليك. حتى لو انت معرفتش المقصد منها دلوقتي او ليه ربنا اختار لك الحاجة دي رغم ان انت مش عايزها، هتعرف بعدين ان هي دي الحاجة الاصح والانسب ليك. ولو كان اختار لك او جاب لك الحاجة اللي انت عايزها حاليا كانت هتدمرك. اسمع الفيديو للاخر عشان تستفاد. والله كنت اتمنى حد يقول لي النصايح دي. اولا زي ما قلت لكم في الاول، مفيش حد بيحاول وبيجيب صفر، احنا علينا السعي وبس. النتيجة دي بقى بتاعت ربنا، جاز زي ما احنا عايزين تمام، ما جاتش زي ما احنا عايزين فاعرف ان هو اختار لك الاحسن. تاني حاجة، اوعى تقارن نفسك بحد، مين ذاكر ومين ما ذاكرش، كل واحد ليه قدراته. ممكن تيجي تسأل واحد معاك في الدروس تقول له انت ذاكرت، يقول لك والله ما فتحت كتاب طول اليوم، كنت في الدرس ما فتحتش كتاب. بس يجي اخر اليوم لما يقعد في البيت في ساعة واحدة بس يعرف يذاكر كل المتراكم عليه. هو ما كدبش، بس بالنسبة لك انت هو ما ذاكرش طول اليوم، ما انت ما شفتش الساعة اللي هو قعدها في البيت بعد ما انتوا روحتوا. لكن لما انت سألته بالنهار انت ذاكرت، قال لك لا هو فعلا ما كانش ذاكر، بس عنده قدرات ان هو في ساعة واحدة بس لما يروح بالليل بعد العشاء من الدروس يعرف يذاكر كل اللي كان خده في اليوم. فما تقارنش نفسك بحد، ما تقولش عشان صاحبي دوت ما ذاكرش يبقى انا مش هذاكر انا كمان، يبقى انت كده بتضحك على نفسك. حاول على قد ما تقدر ما تشدش جامد في المذاكرة في اول السنة، لان الغاز لما بنفتحه على الاخر بيخلص. فحاول تذاكر على الهادي كده وتاخد الدروس على الهادي، عشان وانت فتحت جامد في المذاكرة هتلاقي نفسك تعبت وهنكت في شهر 3 وهتلاقي نفسك خلاص ما بقاش عندك طاقة تذاكر. ورغم ان الفترة دي بتبقى اهم فترة للمذاكرة، بيتبين من الطالب اللي هيقدر يكمل ومن الطالب اللي مش هيقدر. ثانوية عامة سنة طويلة وعايزة نفس، ما تراكمش حاجة عليك وذاكر اللي عليك اول باول علشان ما تحسش بضغط وتفضل مرتاح طول السنة. لو في مادة محتار فيها ما بين مدرسين، خد مع المدرسين دول اول شهر، بعد كده كمل مع المدرس اللي انت هتفهم وهتستريح معاه، ومش لازم يكون مشهور وعنده عدد كبير. تالتة ثانوي هي سنة زي اي سنة، بالطول بالعرض هتخلص، فحاول تخلص منها بشياكة وتجيب مجموع عالي. اول كده اوعى تحط قدامك ان انا اجل السنة او مجرد فكرة ان انت تأجل السنة. من الاول كده شيل الفكرة دي خالص من دماغك، هي سنة وانا بعتبر ان السنة دي زيها بالظبط زي الخازوق وانت لبسته، فهتحاول تلبسه تاني ولا تحاول تتخلص منه؟ تخلص منه، بس تحاول تتخلص منه بشياكة. وحاجة عايزك تعرفها، مجموعك في الاول او في الاخر فهو ليك انت وبس، ومش هو اللي يحدد انت شخص ناجح ولا لا، هو ممكن يكون جزء من انجازاتك. وخليك فاكر ثانوية عامة ومجموعها عشانك انت، محدش هيقولك ذاكر ومحدش هيقولك ما تذاكرش. المجموع في الاول وفي الاخر فهو ليك انت عشان تطمح لحياة احسن فيما بعد. الدعاء بيغير القدر، ادعي كتير بالكلية اللي نفسك فيها، ادعي ان ربنا يعينك على السنة دي، لان هي محتاجة حد نفسه طويل وعنده حلم وعنده هدف يخليه يكمل طول السنة. انوي خير، عايزك تنوي خير، انوي خير، خلي نيتك خير، انوي وقول انا عايز اخش الكلية الكذا علشان ربنا يكرمني واقدر اساعد الناس، اقدر اساعد الاطفال واقدر اساعد الكبار. خلي نيتك خير وساعد صحابك، اوعى تمكر على حد. والله ما في حد بيتلاهم او بيتخابس او بيمكر على صحابه وبيوصل. ساعد هتتساعد، كل بني ادم عبارة عن دايرة، اللي هتقدمه فيها هيلف وهيرجع لك تاني. قدمت خير هيلف وهيرجع لك، قدمت شر هيلف وهيرجع لك. وصدقني مفيش حد بيخابس او بيتناكر وبيوصل، مفيش حد بيوصل. دفعتي كلها ما شفتش حد اتخابس فيها ووصل لاي حاجة. حرفيا كل الناس اللي وصلت كانوا ناس طيبة وكانت بتنوي خير وكانت بتساعد صحابها وما بتتنكرش عليهم. رقم 10، تعب ابوك وامك. السنة طويلة وانت هتزهق في النص، بس حاول كل ما تزهق تفتكر تعب ابوك وامك، تفتكر ان في ناس تستاهل ان انت تتعب عشانهم، ناس طفحة الدم حرفيا علشان يجيبوا لك فلوس دروسك
وحرفيا في ناس بتبقى مقرطة على نفسها في الاكل والشرب عشان خاطرك. فانت كل ما تزهق افتكر ابوك وامك، وافتكر ان في ناس تستاهل ان تتعب عشانهم. رقم 11 الزهق من الفترة للتانية خلال السنة. ده طبيعي جدا ان احنا نزهق بسبب ان السنة طويلة واحنا بنتعب في النص، بس مش الطبيعي ان انت توقف من المذاكرة. من الاخر كده خليك راجل وقد ثقة ابوك وامك فيك وقد الناس اللي بتتعب علشانك. ومن الاخر برضو عيط بعين وذاكر بالعين التانية. مفيش وقت للزعل والملل والعياط في السنة دي. كل اللي عليك تذاكر وربنا هيكرمك. كل ما تحس ان انت فقدت الشغف خليك مع ربنا اكتر وهو هيساعدك. رقم 12 طبيعي جدا ان انت تجيب درجات وحشة في الدروس. ده حاجة طبيعية جدا، بس مش معنى كده ان انت فاشل. كل اللي جابوا درجات في الاخر وجابوا مجاميع كانوا بيجيبوا درجات زي الزفت في الدروس، وانا واحد منهم. واديني اهو دلوقتي بكلمك وانا في اخر سنة ليا في هندسة طيران، وطبعا ده كرم وتوفيق من ربنا مش اجتهاد مني خالص. خيرا وليس اخيرا، خلي الجملة دي قدامك طول السنة. مفيش حد بيحاول وبيجيب صفر. ربنا بيكرم ومفيش تعب بيروح، مفيش مجهود بيروح في الارض. ربنا يوفقكم جميعا يا رب، انتوا وكل زمايلكم، وتطلعوا مجبورين الخاطر وتطلعوا من السنة دي وانتوا راضيين على اللي انتوا عملتوه فيها. وبس كده، اشوف وشكم على خير في فيديوهات تانية كتير. سلام.